يا أستاذ، لو نصور باللوكيشن الثاني أعتقد إنه المكان أوسع والديكور حلو. بس في شوية إزعاج. صح إن المكان ذا هادئ، بس أحس إنه ضيق، أنا مش مرتاحة فيه. أنت كيف تشوف؟ صعب إنه نجمع بين الاثنين. لازم نتنازل على واحد منهم. مم. أعتقد إنه لو غيرت تغيير بسيط بجلستي إنه بيفرق وبيخلي الصورة أحلى. كيف تشوف؟ تمام؟ زي ما أنتم شايفين زملائي وزميلاتي محققو ومحققات التعايش، إن تقديم التنازلات مش الحل الوحيد الممكن للنزاع. تعالوا بالأول نعرف إيش معنى نزاع. كيف انتي يا بنتي؟ الحمد لله. طبعا ابوش رجع وكلمني في الموضوع مرة ثانية. انا عارفة يا ليلى ان انتي تشتي تكملي دراستك ورافضة الزواج من وليد، لكن يا بنتي انتي دارية بظروفنا، وابوش اقترح انه يشترط عليه ان انتي تكملي دراستك، وهكذا ما نكونش خالفنا وصية جدش، لان احنا يا بنتي مش قادرين نشتري نصيب عمش في البيت. لو على الفلوس فأنا ممكن أدور على وظيفة وأشتغل، حتى لو اضطريت إن أنا أشتغل 12 ساعة باليوم، ولا إني أتزوج شخص ما أحبه. وليد مش قد المسؤولية، حتى لو وعدكم إنه بيدرسني ما بيدرسنيش. حتى لو اشتغلتي 12 ساعة يا بنتي مستحيل نقدر نسدد نصيب عمش في البيت. أنا مش سلعة تبيعوا وتشتروا فيها، ووليد مستحيل يشتريني بفلوس أبوه. النزاع بين ليلى وأمها يتعلق بمستقبل ليلى. أم ليلى بتشعر بالقلق بسبب الوضع المادي للأسرة، وبتفضل إنها تشوف ليلى متزوجة من ابن عمها الغني. من الناحية الثانية ليلى بتشوف إنه وضعها مش محسوم بالزواج عشان المال وكأنها سلعة. هذه الأفكار أو الأهداف اللي تبين غير متوافقة هي اللي تسبب النزاع. وضع مش جيد ولا هو سيء، ومش عنيف بطبيعته. ليلى وأمها لو تعاملوا مع هذا النزاع بشكل بناء أعتقد إنهم بيعطوا لأنفسهم فرصة إن علاقتهم تتقوى أكثر. كثير ما نسمع من الناس وهي بتقول إحنا ما بنحبش المواجهات، عشان كده بنفضل إنه نتجنب النزاعات. وطالما إحنا بنعتبر النزاعات شيء سيء وبنحاول نتجنبه، إحنا بهذه الطريقة بنضيع على أنفسنا تكوين علاقات أقوى. بس لازم نفهم وبوضوح ونميز ما بين النزاع والعنف والنزاع العنيف والحرب، وهذه الكلمات غالباً ما تستخدم مثل لو كانت تقصد الشيء نفسه. أنا مش عارفة ليش أنتي دائما بتكسري كلامي. من زمان وعد أنتي صغيرة هكذا. أنتي ما طلعتيش لخوش. هذه المرة الموضوع مش لعب ولا عشان الشغل. أنا كمان ما أحب الخلاف معك يمه، أنا أحبش، لكن خلافنا على هذا الموضوع ضروري لأنه بيخص مستقبلي. الأستاذ كريم نشر على هذا الموضوع اليوم، وأنا بعمل الشيء الأفضل لي، ويمكن الشيء الأفضل لنا كمان. بحصل شغل وأحصل فلوس وبنكون سعيدين. يمكن إذا سويت الشيء اللي انتوا تتوقعوه مني بتكونوا سعيدين وفرحانين، لكن أنا بكون حزينة وتعيسة. يمكن تكون هذه وجهة نظرش الآن، لكن بعد 5 سنوات وقد أنتي متزوجة على وليد فتكوني تتذكري هذا الكلام وتضحكي. لا يا ماما، 5 سنوات بكون فيها درست وتخرجت ومعي شهادة وبينشتغل وبتكون الأمور تحسنت. بدرس وتخرج وبتفخري بي وأكون سندك. وعشان نبسط الموضوع بشكل أكبر، إن اللي بيميز النزاع هو وجود طرفين مختلفين على الأقل. أفراد أو عائلات أو حتى دول بيختلفوا على قضية معينة، حيث إن الطرفين بيعتقدوا إنه يمكن الاتفاق للوصول لحل ينهي هذا النزاع، أو إن الموضوع صعب أو إنه مستحيل. لما نختلف مع شخص حول مشكلة معينة، فهذا ما بيعنيش إنه في مشكلة مع هذا الشخص. ليلى وأمها بيحبوا بعض، لكنهم مختلفين حول موضوع زواج ليلى. التعامل مع النزاع بشكل مباشر هذا ما يعنيش إنه إحنا بنحب المواجهة، بقدر ما يعني إنه إحنا نقدر الصدق والانفتاح. ليلى وأمها إذا ما كانوا وصلوا لمرحلة النزاع أبداً ما كانوا بيوصلوا لمرحلة تبادل وجهات النظر، فبالتالي ما كانوا وصلوا للنقطة إن أم ليلى تفهم احتياجات بنتها. يا ماما أنا مش مرتاحة إنك وبابا زعلانين، وأنا أحبك وأحترمك وفاهمة وجهة نظرك، بس إيش تفهمي وجهة نظري.
هذا الشي مش سلبي. شوفي كيف بنناقش أفكارنا، هذا الشي كويس. طيب يا بنتي، الله يكتب ما فيها الخير. عدم تعودنا على التعامل مع النزاع بشكل بناء بيخلينا أحياناً نتعامل معاه وكأنه غير موجود، أو بيخلينا نضغط على الطرف الآخر عشان ينسحب أو يتراجع، لأن باعتقادنا إن هذا هو الحل الأسهل. مثلاً أخوين بينهم صياح على لعبة، فبالتالي الأم بتطلب من الأخ الأكبر إنه يقدم تنازل عن اللعبة، لأن باعتقادها إن الأخ الأكبر هو أكثر تفهم وأكثر صبر. لكن هذا مش حل لمشكلة اللعبة، وهذا الشيء بيخلي النزاع يرجع للواجهة مرة ثانية. عشان كذا لازم نوجد حلول عادلة بين الأخوين عشان تقلل من فرصة عودة النزاع وتخلي الأخوين يشعروا بالتقدير المتساوي. يحتاج العمل على النزاع أسلوب تعاون منفتح لكل الأطراف، ورؤية الأشياء من وجهة نظر الطرف الآخر، والتركيز على القضية المطروحة بدون ما نلوم طرف أو الأطراف الأخرى. خلونا زملائي وزميلاتي محققي ومحققات التعايش نفكر من الآن في النزاع كفرصة لمعرفة أنفسنا ومعرفة الآخرين بشكل أحسن. نفكر بعمق ونقترح طرق للتعامل مع النزاع بشكل تعاوني. يلا سلام للجميع، وخلونا نتذكر المراقبة، التفكير والتحليل، وبكذا نكون محققي ومحققات التعايش.